مشكلة شامي ومشكلة بيسان. شامي عم الأغاني وعم الألحان وعم الساحة، وبيسان كمان عمتك وعمت الأغاني وعمت الساحة. هون بيسان أعلنت عن حفلتها بلبنان بيروت. شامي نزل story نسكافيه 3 ب1. شو قصده يعني؟ يعني قصده هو البطل ضد 2 أو ضد 3 بالأحرى. يعني كيف لما كنا صغار نلعب إنه أنا البطل بحماية الله بحماية رسوله، أنا البطل وأنتم كلياتكم ضدي، وأنا ال king وأنا جراندايزر. أولا أنا مو مع حدا، ثانيا الجمهور هو اللي بلش إنه سووا المشكلة. ما شاء الله أنتم بتحبوا المشاكل من يوم يومكم. بيسان أعلنت على الحفلة، وهون الشباب بلشوا. الشامي نزل story وقصده على بيسان وقصده على مدري مين وقصده على مدري وين. شبكون بركي من الزلمة قصده انه بده يتجوز 2. ابوس ايدك شجع الشباب. بركي من الزلمة قصده كمان ينزل مطربين، يعني فنانين 2 كبار معه، بده يغني انه هو الملحن او الكلمات من عنده. يعني انتم كمان هدوا الوضع شوي، شو بدنا نضحك على بعضنا يعني مبينة قصده عليهم. هون خلونا نسمع بيسان شو ردت على شامي. هلو من بيروت، كيفكن يا جماعة؟ هون ببيروت شوب شوب، فبهالشوبات بنصحكن تشربوا ice coffee، ببرد شوي على القلوب، شوية مراوح. يعني مبينة كمان بيسو منزلة هال story انه قصدها على الشامي مع الريحة ونظافة ومدري شو، وانت كمان رديتي على الشامي، يعني مبينة انه عم تردوا على بعضكم. يعني الشعب معه حق، يعني الشعب عم يمشي صح. والشعب هون مبلش طالع فيديوهاتك انه انت كيف عم تغني. خلينا نسمع صوتك انه عن جد صوتك حلو ولا مو حلو. بيسان بحياة ربك، يعني عن جد انا اول مرة بسمع صوتك يعني على المسرح، انه عن جد هذا صوتك؟ عن جد صوتك؟ والله العظيم في اختلاف مليون%، مو 100%، مليون%. نسمع صوتها باللحن، نسمع صوتها لما كانت بالاستديو. يعني عن جد شامي معه حق يا جماعة، ونقطة على السطر. مثل ما قلت لكم بأول فيديو أنا مالي مع حدا، بس إنه عم نمشي على ترند إنه مين الحق ومين الصادق ومين الكذاب ومين ومين ومين. أنتو مع مين؟ أنتو مع مين؟ مع عمكم شامي ولا مع عمتكم بيسان؟ أنا مع عمي كريستيانو. إذا أنت من جمهور الشامي حط لنا رقم 1، إذا أنت من جمهور بيسان أو أنت حطوا لنا رقم 2، وبنشوف مين راح يفوز، واللي بيفوز هون راح أعلن إنه هو ملك الساحة وعم الكل، وراح نحط بدل كريستيانو. لا بدل كريستيانو ما حدا بينحط يا جماعة. ثاني شغلة، إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بال like واشتراك، وفيديو جاي شو بدكم اكتبوا لنا بالتعليقات كمان، أو تعوا على الانستغرام تلاقوا الاسم بأول التعليق. سلام.